السلام عليكم أعزائنا المستمعين، أهلا وسهلا بكم وحلقة مع الشاعر الأستاذ علي الشمري. أهلا وسهلا بك أستاذ علي، نورتنا بحضورك للبرنامج. الله يسلمك، انتم النور، شكرا لهذه الدعوة الجميلة استاذ محمد. أستاذ علي، في الآونة الأخيرة تعرضت لنقد وشتم من أهل محافظة الناصرية، شو تحب تقول لهم؟ ما أنا قبل القول أنا مو من أهل الناصرية، يعني من قبل الشعراء، ومو كل الشعراء بس الأغلبية تهجموا بخصوص رأي وصار بيها تجاوزات وسب علني وعلى الشاشة وعلى كل ذن. شو تحب تقول لهم؟ أنا تأخرت بالرد لأن كان ظروف عندي، بس أنا نشرت وحكيت وقلت الما يعتذر راح أجاوبه. music أستاذ، music music. بس عريان عندك انت وإيهاب والباقين لا كلهم عواسم. ما عايل عليك وما محاكيك، ما عايل عليك وما محاكيك، صعدت على المنصة وتحكي بيه على شكم بيت خابص روحك شبيك قبر لفك ولف الابوذية. هي تعود لك صاحبتك شبيك، هي تعود لك صاحبتك شبيك، زعلت انت عليها ومنو هي؟ داخل حسن كان يجرها موال، جرها هواي بس ما طق خطيه. شنو انطيتها السلابة بالليل؟ انا انطيت رأيي الخاص بيه، علي علوية صارت من الطفوف وعلي الشمر صار ملالومية. شبيك تخبلت لو طقها بالقاع، ما تقل لي حرام المرجعية. يا جاهل لا تقارن عقلك وياي، ولا بالعمر تاخذ الأولوية، مواليدك غلط صححها حباب، الجاهل ينحسب على الجاهلية. استرجل لا تمسلت عوفني وروح، استرجل لا تمسلت عوفني وروح. شنو ايش بيك ما عندك قضية؟ عايف داعش وتتعارك وياي، ما تعرف تشيل البندقية، اذا رايد لعب لا تلعب وياي، العب ويا جهال الناصرية. انا بجيبي كل السرسريات بس ما انحسب على السرسرية. يا زاحف كافي تزحف، روح للسوق اشتري لك حجلة، بس حجلة عربية. اذا بالسوق يمكن ما يبيعون، ادز لك وحدة من يمه هدية. على كم شطر خابص روحك شبيك قبر لفك ولف الابوذية. بابوذيتك العرجة سابق الخيل، هاي السالفة تدوخي العوالم، تريد تهز شبشتي برجلك شبيك، انت بنادم ما عندك مهاجم، بس عريان عندك انت وإيهاب والباقين لا كلهم عواسم. انا شايل بجدفي سيوف ونجوم، احكي وياي من نشد ملازم. لا تندق ويا واحد جابها فوز، لا تندق ويا واحد جابها فوز، انا الاول بكل القوائم، انا اللابس التاج وداير الكون، ابك تخيركم يدور بجايب. أحسنت أستاذ علي، شكرا لحضورك. الله يسلمك، العفو، مع السلامة. مع السلامة، مع السلامة.